لنا حلقة جديدة مميزة عن هذا البرنامج أو الموقع، العفو. طبعا احنا شارحين عليه قبل، بس نحب ننطي ملاحظة صغيرة انه كيف تزيد قوة التعدين وكيف تقدر تستمر يعني بهذا البرنامج. هذا واجهة البرنامج، الموقع صادق 100%، وتقدر تشتري أي شي يعني حتى السحب عندك. راح نتوجه لشراء الطاقة حتى نزيد القوة. تمام. من ثم ننزل راح نشتري عامل واحد. تمام، لأن العامل الواحد سعره 0.0032 BNB، فننطي له رقم واحد. شراء الطاقة. مثل ما شفتوا حضراتكم اشترينا الطاقة، صار عندنا 15 عامل. تمام، جميل. عندهم ايداع، عندهم سحب، هذا الايداع مالتهم، هذا السحب مالتهم. مثل ما شفتوا حضراتكم عنوان المحفظة، السحب أقل شي 0.03 دولار تقدر تسحب. موضوع بسيط، موقع كلش حلو. هذا ال bounty مالتهم هنا تقدر تسوي مراجعة عليهم ويقدم لك هدية. هو مثل ما تشوفون قدامكم برنامج إحالات عندهم، ما عندك كل مشكلة، تقدر تنشر رابط الإحالة مالتك بين أصدقائك ويقدرون يتواصلون البرنامج. يعني موضوع كلش طبيعي. أتمنى أنه تستفادون من هذا الفيديو، مجاني إن شاء الله، وأعوف لكم رابط الإحالة أسفل الفيديو، اللي يحب يدخل الموقع عن طريقي أنا بالخدمة. أتمنى منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم أجدد شي مجاني. شكرا.